وأنا شو ربحت يا جائزتي الغالية على قلبي. بيهو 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 بيهو. شو في؟ شفتيها شيلا بيهو؟ يعني هي ما كانت نايمة معكم بالغرفة فوق؟ مو المفروض هي تكون معكم؟ لا ما لها معنا. بيهو بيهو بيهو. دورتوا بكل الغرف فوق؟ بيهو دورت فوق؟ وين بدها تكون لا راحت؟ ستي ما لقيتها فوق. بيهو وين البنت؟ بيهو بيهو بيهو. يا سمير وينك؟ انت كنت برا، شفت بيهو عم تلعب؟ لا خالي ما شفتها برا ابدا. هذا البيت لسه جديد عليها، لا تاكلوا هم، بجوز نسيت الطريق او تاهت بالبيت. خلونا نرجع ندور عليها. يلا يلا شو تعالوا ندور هون. لا لازم ندور عليها بسرعة. انا رح ارجع دور. يلا امشوا. يلا شو ما لقيتها، مدري وين راحت. وينها؟ وين بدها تكون راحت؟ بيهو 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 بيهو. وين راحت؟ نعم يمكن بغرفتي، اجت مرة لعندي، رح اتاكد. ايه ماشي يلا. ونحن رح ننطرك. ايه عمي كلامك مزبوط، رح شوفها. خلينا نشوف غرفة الدراسة هلا. يلا وانت كمان شوف الحديقة وانا بدور برا. ايه ماشي يلا يلا. بتعرفي وين البنت؟ بيهو يعني. شو بتقصدي؟ لو بعرف وين حكيت. آسفة. بيهو بيهو بيهو. شو ما التقيت؟ لا كمان معنا هون، ما بعرف وينها. طيب رح شوف على البلكون. معقول؟ بيهو بيهو بيهو. بنتي لقيتيها؟ بيهو لقيتوها؟ لا. بيهو وين رحتي؟ بيهو ليش عم تدوروا عليها جوات الخزانة؟ بتعرفي الأولاد أحياناً بيختاروا يتخبوا لما يلعبوا تخباية. شوفيها هنيك، لا تكون على البلكون. لا لوين راحت؟ خلونا نكمل هلا. يلا اطلعي تعالي ساعدينا. ماشي رح شوفها بالمطبخ. يا ترى وين رحتي يا بيهو؟ جريش جريش. نعم. شفت بيهو اليوم؟ لا. وين راحت البنت؟ دور عليها بسرعة، روح. شوفي ما عم لاقيها، دور عليها. كله مشان هالبنت، واضح انه هالعيلة مجانين، ما ضل فيهم عقل، مو معقول. بيهو بيهو وين بدها تكون؟ وين فجأة؟ شفتيها شي؟ لا وانتو؟ لا لساتها كثير صغيرة، وين بدها تكون راحت يعني؟ خلونا نشوف بغرفة الضيوف. تعال امشوا. بيهو بيهو بيهو. احتمال تكون عم تلعب معنا. وين راحت؟ ما حدا لقاها؟ لا خالي فتلنا البيت كله عليها. بيهو بيهو بيهو. وبعدين ما ضل محل ما دورنا فيه، وين اختفت؟ هي معنا بالحديقة برا. بيهو بالشارع شيء، رح ندور عليها برا. خلونا نرجع ندور. بيهو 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 بيهو. لك لوين راحت هي البنت؟ بيهو؟ يي لا. عم تلعبي معنا التخباية؟ ايه عم العب وانتي لقطيني، خسرت بسببك يعني. اوه حلو، معناتها انا يلي ربحت هلا. بتعرفي انتي حلوة كتير وشقية زيادة عن اللزوم. ايه بس بعرف اني هيك. ممتاز ممتاز حلو. طيب هلا اطلعي لعندي يلا، بس انتبهي ما تضربي راسك ماشي؟ يلا على مهلك. اوه مسكتك بايدي التنتين. بتعرفي شغله بيهو؟ طلع الكل بيحبوكي لدرجه كتير كبيره. لا ما بعرف. ما بتعرفي؟ طيب تعالي لفرجيكي، يلا امشي معي امشي. بيهو وينك؟ وين اختفت البنت؟ بيهو يا برا لقيتها. وين بدها تكون اختفت؟ بلشت تخاف عليها. يلا خبروا الشرطة على السريع، يلا. امي متأكدة؟ ايه؟ ايه اخي. هاتي هاتي بوسة هاتي. بريتا الحلوة. بيهو؟ بيهو؟ بيهو بيهو. انتي وين كنتي؟ ليش عم تبكي؟ قوليلي، حدا مضايقك؟ حدا من العيلة زعلك شي؟ لا تكون كبيرة العيلة ضايقتك. لا لا لا. انتي ضايقتيها؟ لا. زعجتيها بشي؟ ليش مين بيسترجي يعمل هيك؟ بريتا الحلوة ما حدا فينا بيقدر يزعلها أبداً. عم تبكي مشانك، طلعي انتي السبب حتى اسأليها. ليش أنا بشو زعلتك؟ دورنا بكل مكان وما لقيناكي. وين كنتي متخبية؟ وين اختفيتي؟ كنت عم العب لعبة التخباية. عم تتخبى. ماشي، بتعرفي إني بسمح لك تلعبي قد ما بدك وشو ما بدك كمان، بس المرة الجاية لازم تخبريني لأنه شغلتي بالنا عليكي. المهم أول وحدة أعرف أنا وين محلك، ماشي؟ بيهو. لكني كاران، طلعت البنت عم تلعب لعبة التخباية علينا. نزلني لتحت. طيب. آسفة. ما أحلاها. بس أنا ما رح أقبل اعتذارك. ليش بريتا الحلوة؟ لأنك لهلأ عم تناديلي بريتا الحلوة، بس أنا بكون أمك. شو رأيك تناديلي ماما؟ ماما. تعي. كل العيلة متعلقين ببيهو هلا. معك حق، هي كمان بتعرف كيف تحبب بحالها وقريبة على القلب، ما في بحلاوتها. نورت حياتكم، شوفي ما أحلاها. ايه مزبوط، مشان هيك تلبكنا. ايه شفتي؟ على شوي رح نخبر الشرطة. ايه صح، مع انها صغيرة بس شقية كتير.